على بعد 160 كيلومترا تقريبا من مدينة أكادير يشع نور مدينة سيدي إفني حاضرة قبائل أيت بعمران، تلك المدينة المقاومة التي كتبت تاريخ المناطق الجنوبية للمغرب بنضالها ضد المستعمر الإسباني على الخصوص، فأفنت أطماعه الاستعمارية وانتزعت منه الحرية للبلاد والعباد، وكان ذلك سنة 1969. وفي سنة 2009 أصبحت سيدي إفني إقليماً جديداً يضم دائرتين اثنتين، إفني والأخصاص، و17 جماعة قروية. وأنت تتجول في أطراف مدينة سيدي إفني يثير انتباهك الطابع المعماري الإبيري المتميز والمميز لمدينة إفني، وذلك على غرار المدن المغربية الأخرى التي عرفت تواجد الإسبان. ويشكل هذا النموذج المعماري إلى جانب البحر والمناخ المعتدل والهدوء إحدى مقومات السياحة المحلية وأهم دوافع إقبال السياح الأجانب والمغاربة على هذه المدينة وضواحيها قصد الراحة والاستجمام والصيد. هي معروفة بالسياحة نتيجة على المناخ الخاص اللي عندها الميكرو كليما، يعني دائما تقريبا عندها نفس الجو، لا في الصيف ولا في فصل الشتاء ولا فصل الصيف. السياحة عندنا السياحة بزاف على السياحة البحرية، كانت السياحة الجبلية ولكن أغلبها الآن كانت السياحة البحرية. ومنذ إحداث الإقليم ديال سيدي إفني تطور بزاف هذا ديال السياحه البحريه، السياحه ديال سيدي إفني. واليوم الحمد لله راه هذه تقريبا واحد عامين تم انجاز ديال التاسيس ديال المكتب الجهوي ديال السياحه، والامور غاديه مزيان الحمد لله. وتعتبر الجزيرة وميرلفت والشاطئ الأبيض أكثر شواطئ الإقليم جلباً للسياح، بل منهم من فضل الاستقرار النهائي أو إقامة مشروع سياحي بهذا الإقليم لما يتوفر عليه من بنيات تحتية لا بأس بها كالفنادق والطرقات. We came here because we met some people on our travels who had spent a long time here and had said what a really relaxing, calm, gentle place it was. So we found our own way here and we totally agree with them. It is the people are extremely friendly. We discovered the beautiful market, the beautiful town hall, and this campsite. The facilities are excellent. We couldn't ask for anything more. And there's even a bar around the corner. Vous avez des plages qui sont très belles, vous avez une belle côte. Et les gens, en dessous d'Agadir, les gens ne connaissaient pas beaucoup la région. Et de plus en plus maintenant, le gouvernement développe la région en faisant des routes, en ayant refait toutes les routes de la région, en ayant développé l'électricité et l'eau. Ce qui permet aussi à la clientèle marocaine de descendre de plus en plus dans le sud. Ils recherchent la tranquillité, le calme, ils recherchent l'authenticité. Et le tourisme qu'on a ici, c'est vraiment un tourisme authentique. En général, on n'a aucun problème avec les clients. Quand ils viennent ici, ils veulent la paix, retrouver la nature, les gens sincères. Et c'est vrai que ça se passe vraiment très bien et que je suis ravie de m'être installée dans le coin. كما تعتبر إفني ونواحيها أبرز منتج ومصدر لفاكهة نبات الصبار، إذ يفوق إنتاج المنطقة من هذه المادة أكثر من 50% من المنتوج الإجمالي الوطني، وقد ساعد هذا الإنتاج الهائل على التفكير في تصنيع وتصدير هذه الفاكهة إلى الخارج، مما يعود على المدينة بتحويلات مالية قارة. هذه المجموعة تأسست في 2009 وكان الهدف من التأسيس ديالها خصوصا أنها تتمين
ديال المنتوج ديال الصبار في المنطقه ديال ايط بعمران، بحكم انها المنطقه اللي فيها تقريبا 55% ديال المنتوج الوطني. التأسيس ديالها كذلك عنده هدف ثاني اللي هو أهم بكثير، اللي هو تنظيم السلسلة ديال الصبار، وكذلك نوصلوا أن نتمنوا هذا المنتوج بطرق أخرى. كاين هو التحويل اللي هو ميدان واحد الدومين اللي هو كبير بزاف، ولكن بالأهم اللي كيهمنا في هذا الواحد هذا بالضبط هو التلفيف ديال الصبار، لأن إلا قلنا 55% راه تقريبا غنقولوا أكثر من 50,000 هكتار اللي كاينه في المنطقه ديال ايط بعمران. والطريقه ديال التسويق ديالو هي كانت طريقه، والى يومنا هذا راه باقي كنقولوا الا واحد شويه اللي بدينا دابا كنوجهوا الاسواق الدوليه وكذلك الوطنيه بطريقه اخرى. لكن يبقى الصيد البحري أول نشاط اقتصادي للإقليم، إذ يوفر البحر ثروات سمكية مهمة، وقد زاد المدينة تأهيلا للقيام بهذا الدور توفرها على ميناء وأسطول صيد بحري تقليدي وعصري مهم، يتشكل من عدد من مراكب الصيد المتنوعة التي توفر الشغل لعدد لا بأس به من سكان المدينة وضواحيها. الميناء بدأ الحجر الأساس في بداية الثمانينات 82، ولكن مع كامل الأسف عرف هذا المشروع تعثر كبير طيلة المدة إلى حدود سنة 2013 اللي بلغ إجمالي ديال المبالغ المرصودة ما يناهز 90 مليار ديال السنتيم، ولكن يبقى هذا الميناء إلى حدود الساعة ما عطاش المردودية والأمور اللي كنا كنتمناو منه. الآن يشتغل بهذا الميناء حوالي ما بين 1500 و 2000 بحري. عدد المراكب ديال الصيد التقليدي يفوق 400 زورق بمختلف الاشكال ديالو، انواع كثيره ديال الصيد، هناك بالصناره بالشباك على كذلك صيد السردين، وهناك كذلك ما يناهز 10 بواخر ديال صيد السردين. وبالإضافة إلى الصيد البحري المنظم، يلاحظ الزائر أولئك الذين جعلوا من الصيد بالقصبة مهنة لكسب القوت أو لتحسين معيشتهم كالمتقاعدين مثلا. كريكان الحوت هذه دابا واحد العام، هذا العام كامل دابا ما كاينش الحوت قليل، لأنه علاش الماء مغير بارد، لاكلاص تي لاكلاص هكاك لاكلاص كتجبر شي قرشال ولا جوج حوته ولا جوج، وغير شي حاجه صغيره ماشي حتى شي حاجه كبيره. وبعد نضالها التاريخي ضد الاستعمار، ها هي مدينة إفني اليوم تكتب تاريخا جديدا للمنطقة قوامه التنمية البشرية والاجتماعية، معتمدة في ذلك على ثروات بحرية هائلة ومؤهلات سياحية متميزة، وعلى رأسها الهدوء والأمن، تجعل من الصيد البحري والسياحة المحلية قطاعين بارزين للنهوض بالشأن الاقتصادي للمنطقة وتحسين الظروف المعيشية للأفراد والجماعات على حد سواء.